يكملوه؟ ايش تتوقع؟ نص مليار ان شاء الله، بس مو اليوم، على 3 ايام. ضرب حلب، ضرب حلب ومشيته كله سجل. حلب ست الكل، حلب الحضارة، حلب التاريخ، حلب مفتاح التحرير. لو وصلنا لدمشق اليوم عم نحضر فعالية لحتى تبدأ بإذن الله شرارة إعادة الإعمار في هذه المحافظة الكريمة. صحيح اليوم أنا حمي وجاي على دمي وشايف يعني لحد نحن رقم واحد جمع التبرعات، ممكن حلب تغلبنا. خليكم معنا لحتى نشوف أجمل فعالية بإذن الله عز وجل في أرقى وأجمل محافظة بإذن الله تستحق منا كثير كثير. هاي حلب يا جماعة تستاهل كل الحب. 700 مليون اليوم دولار. جاي نحضر خسارتنا اليوم. انا مفروغه قبل ما نجي. عن جد؟ خالصين. ابو احمد، شو رايك اليوم؟ الحمية رقم واحد لحد الان. عم تصور جد؟ ايه. صدمني. لا تشغلها. لا لا خليها احلى حمية. شو هي؟ الحميين حاليا رقم واحد على مستوى المحافظات بجمع التبرعات، واليوم احنا بحلب. والله ست الكل. اتوقع رقم واحد اللي بيقدم مبلغ فعلي، بدنا نشوف ارقام حقيقية. ايه بس اليوم بتجمع. لا حلب يعني منطقية لازم تكون اكثر شيء. لازم. إيه.